السلام عليكم مشاهدين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيتكم فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. بغيت نشارك معكم اليوم هاد البيتزا ديالي، صراحه اللي جات رائعه وزوينه، ما نشكرهاش لكم، جات زوينه بزاف. المهم عواشركم مبروكه وما نطولش عليكم بزاف. مرحبا بكم معايا في قناه محمد الله، وندوزو للطريقه والمقادير. المهم عندي هنايا الطحين فرز كيف ما كتشوفوا، القياس اللي بغيتو. عندي بيضه، انا تقريبا درت نص كيلو ديال الفرز. درت فيه واحد شويه البزار وشويه الزعتر، وغادي ندير شويه الملحه، شويه الخميره، نص كاس الحليب، شي 3 المعالق زيت البلديه. العجينه ديالها صراحه كتجي زوينه. وغادي نجمع هاد المكونات بالماء دافي حتى تجمع لي العجين ديالي ما كتشوفوا معايا. نتمنى الفيديو ديالي يعجبكم، وما تبخلوش عليا بالتعليقات ديالكم زوينين، بارطاج مع اصدقاء ديالكم وحبابكم، وبلايك كيف كنقول لكم ديما. هانتوما كيف كتشوفوا جمعت العجينه ديالي، كتكون باقا شويه، ما تكونش قاصحه وما تكونش مطلوقه بزاف باش ما تعذبكمش في الخدمه. ما كتشوفوا بحال الشكل هذا، ها هي تجمعات ليا. وغادي نخليها تخمر، نديرها في واحد البواطه او بانيو، نخليها تخمر، نغطيها بلاستيك غذائي ونخليها تخمر حتى تخمر لي مزيان. هي شحال ما بقات شحال ما كتجي زوينه، تخمر لي مزيان. ومن بعد عاد ندوزو للطريقه العمل ديالها وتشوفوا معايا. مهم اهم حاجه هو لاباط البيتزا. انا شاركتها معكم العجين ديالها، العجين صراحه جاتني انا زوينه. وندوز نشحر الكفته، كل واحد كيفاش كيبغي باش كيبغي يصايبها. انا قلت نديرها بكفته، كندير شويه البزار. هي باش ما درتيها كتجي زوينه، غير تكون غير لاباط اهم حاجه، وهي لاباط البيتزا تكون مزيانه. خليكم معايا حتى الاخر. كندير زيت العود، كنشحر به الكفته. كما كتشوفوا درت انايا مع الكفته شويه البزار، شويه الزعتر والزيت، ونخليها تشحر لي الكفته ديالي مزيان حتى طيب، تولي لهذا الشكل هذا. في هذا الشكل هذا ثم وغادي ندوز باش نوجد نوجد لاصوص. كندير لاصوص حتى هو شويه البزار ما كتشوفوا، زيت العود. صراحه زيت العود كيجي به اي حاجه زوينه. مليحه، شويه الزعتر، شويه الخرقوم، شويه سكينجبير، قزبر ومعدنوس. وغادي حتى هي نديروها باش تشحر لينا هاد لاصوص. غادي ندير شويه مطيشه الحك، وغادي نديرها حتى هي تشحر. حتى هاد لاصوص صراحه جات بنينه، البيتزا ديالي جات زوينه. ومن بعد ما خمرت لي العجينه البيتزا غادي ندوز نقسمها هكا. انا درت تقريبا 6 كيلو، خرج لي هاد 3. كنقرصها بالفينو باش كتجيني حرشه وزوينه. وغادي نخليها شويه ترتاح. بعد ما درتها هكا كبيرات نخليها واحد شويه، بعد ما ارتاحت ليها غندوز باش نقرصها، نطلقها مزيان دائريه. ما تقصحوهاش باش ما تعذبكمش. انا هذه غادي ندير في الجناب ديالها الفرماج،
كيف كتشوفوا معايا العجينه ديال البيتزا صراحه ما كتقطع ما والو، واخا كتلعبي بها كيف ما بغيتي كيف كتبقى. هي العجينه كتجي رائعه، ما كتشوفوا كيف ما جاتني مقاده بلا ما احتاج يدلاك، غير بيدي جات دايره مقاده. نتمنى تجربوا هاد لاباط هادي، والله الا جات صراحه زوينه بزاف. وغادي ندير هادي في الجنيبات هكا ديالها الفرماج موتزاريلا، وتبعوا معايا الطريقه وغتشوفوا كيفاش غادي الشكل النهائي. وغادي نبدا نسدو بالجناب، نخلي الفرماج في الوسط، نبدا نسد على هاد الشكل هذا باش تخليوها غليظه. داكشي عاوتاني اختياري، كاين اللي كيبغي البيتزا رقيقه، كاين اللي كيبغيها غليظه شويه. درتها في اللاطه ديالي وغادي ندوز باش ندير لاصوص في الوسط. صراحه هاد اللاصوص هو جا زوين، وبغيتو ديروا لها نتوما فرماج هكا كيف درت لها انا، ما بغيتوش يعني اختيار كيبقى لكم. كندير لها مزيان صوص طوماط تنعمرها. يعني حنا تنعرفوا بيتزا اغلبيه دابا مع هاد رمضان كي فيه شيوات بيتزا، تنبغيو شي حاجه مالحه. كتشوفوا معايا لهذا الشكل هذا. وانا درت البيتزا ديالي الكفته، شفتوا كيفاش شحال الكفته. مهم كيف قلت لكم اهم حاجه وهي لاباط الحشوه، كل واحد باش كيبغيها. وخليكم معايا بعد ما درت لاصوص البيتزا ديالي كيف جات على هذا الشكل هذا. يعني يقدر اللي بغى يدير غير صوص وفرماج. وغادي ندير هكا، درت انا الكفته شويه الزيتون، وغادي ندير فرماج. وتبعوا معايا لا فيديو ديالي حتى الاخير، ونتمنى يعجبكم، ونتمنى تجربوا هاد لاباط صراحه جات زوينه بزاف. انا ما كنحط لكم الحاجه والا كنكون مجرباها وكنبغي نشاركها معكم. تنديروا فلفله هكا. من الاحسن البيتزا اي حاجه تبغيو ديروها في الخضره تكون تبقى طريه. وكتجيني البيتزا ديالي على هذا الشكل هذا كيف كتشوفوا معايا. وغادي ان شاء الله نديها باش طيب، وخليكم معايا. وهذه الثانيه غادي نديرها بشكل اخر كيف كتشوفوا. غنديرها بشكل اخر بيتزا مختلفه. وخليكم معايا تابعوا على الفيديو ديالي، وما تنسونيش بلي جيم. شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. وهانتوما معايا